يلا. صور فيديو. لا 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 مالك لازم. شو عم تعمل؟ صورنا بلاش فلافل. معهم فلافل كمان؟ هلا ساعة ناطرين بس هلا الطلبية هون الزلمة. والله ليش شو عنده أولاد؟ شو؟ عنده بيلعب ورق وهيك. بيلعبوا ورق وبيلعبوا قمار. لا عنده سهرة هيك بتتنازل شيء يعني. سهرة عائلية. ايه. شو يا راغب؟ معلم انجوس. تصور السقف، وين انجوس صحيح؟ يلا جاي يلا نشوف. حلوين الصوصين. هلا لنا ساعة عم نلعب والصحن طعمين انجوس. أحد فلافل كمان. هن كم ساندويتش انجوس معنا صار؟ ما عاد في انجوس فلافل. شي قد ايه 10؟